استنى ابعد عني. استنى يا كرم، ابعد عني بقى. لازم تسمعني بس، اسمعني. انا والله العظيم كنت رايحه عيد ميلاد عادي، ما انت عارف ان خالتي ما بتعملش حاجه في بيتها. والله العظيم ما عملت حاجه، حتى بص بص ايدي، مش عايز تعرف مين اللي عمل فيا كده؟ مش عايز اعرف. مش عايز تعرف؟ انا جدتي كلها معلمه من الضرب، عايز تعرف ليه؟ اسمعني بس، بص لي اسمعني بس. قلت لك مش عايز اعرف. الم عليك الناس يعني عشان تستريحي؟ لا لازم تسمعني. حقي عليك بعد سنه ظلم انك تسمعني. انا دفعت الثمن غالي بقى، لازم تسمعني يا كرم. سنه ما حدش لمسني فيها، حتى اللي حاول معايا قبل ما يرحلني ما قدرش يعمل معايا حاجه، ولما ما عرفش ضربني. انا شريفه بختم الحكومه يا كرم. الحكومه نفسها قالت كده، كشفوا عليا ولقوني بنت بنوت. تفهم؟ ما تفهمي انت بقى، ممكن تفهمي؟ الشرف هنا مش تحت. يا اخي انت ايه؟ انت ايه؟ ده ربنا بيرحم. حرام عليك بقى يا اخي، حرام عليكم كلكم. انا مش ربنا، انا مش ربنا، ابعدي عني بقى. اخوي بقى في الدنيا. انت ايه؟ انت كلكم ايه؟ مفيش في قلبكم رحمه. حرام عليك يا اخي، حرام عليك. امي طردتني يا سوير، وكرم خلاص بعدي، كلهم باعوني. يا ريتني كنت مت، يا ريت ربنا كان خدني وريحهم وريحني. يا ريت كنت مت. يا بنت يا اختي، فضل الله ولا يا ريت ربنا كان خدني. يا بنت تدفي من فوقك، وانا رحت فين؟ الله الحمد لله على السلامة. ايه على سلامتك، مالك يا دلال؟ ما تكتئبيش خلاص، دمعتك دي غاليه يا عبيطه. خدي خدي منديلك وماشي امسحي دمعتك. يلا تعالى تعالى، روحي تاخدي فصل ليمون فوقي ولا انت مش زينا؟ ها معلش يلا تعالى يا عبيطه، في حد بيعيط في الزمان ده؟ ده زمن كله اكتئاب.